ولك انت طالب غبي شلعت قلب الطينه عضك. بويا المعلم عضاني. شني المعلم يعضك؟ شني قابل شلب هو يعضك؟ بويا عضاني وانا شاطر بالمدرسة كل شيء ما مسوي له. قوم اليوم الا سوي طلاب والمدير ومعلمين كلهم. استاذ هذا الحكي ما مقبول. شنو المعلم يعضبني طنش؟ المعلم يعضبنك طنش؟ ادري مدرسه احنا غابه. اي والله استاذ اسال ابني. احكي بابا طنش صدق عضك؟ اي والله استاذ عضاني هنا وانا شاطر كل شيء ما مسوي. يلا بابا روح لصفك وانا هسه جاي اراقب المعلم. طلاب منو محضر الدرس اليوم؟ كلنا احنا استاذ. عافية، اللي يجاوب بكم اليوم راح اشتري له حساب بوبجي من متجر باقر، تلقون الرابط بال bio. استاذ انا جاوب استاذ. تعال طنش يلا. السلام عليكم استاذ ابو ناصر. اهلا استاذ المدير، خيرك اليوم جاي للدرس؟ والله جيت اليوم اراقب الحصة التدريسيه مالتكم. اهلا وسهلا بك استاذ. طنش، اكتب طنش يدرس هنا. استاذ اكتب لك من اليسرى لليمنى لو من اليمنى لليسرى؟ لا اكتب لي من اليمنى لليسرى. استاذ اكتب لك من فوق لجوا لو من جوا لفوق؟ شنو هذا؟ ايش بيه هذا؟ لا ابني اكتب من فوق لجوا. زين استاذ اكتب لك بخط ناعم لو كبير؟ لا طنش اكتب بخط كبير. زين استاذ اخلي نقاط لو بدون نقاط؟ ولك ابني الكلمة اللي تحتاج نقاط خلي لها، والكلمة اللي ما تحتاج نقاط لا تخلي لها. زين الخط اكتب الكام زغرف لو عادي؟ استاذ تقوم تعضه لو اقوم انا اعضه وانا عند والدي. ولك قلقتني. جلطتني.